पापा की वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब शेयर करो। رصاة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها جاءت على درار زوجا نقع بتتويج وإبهار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار على زبين سعادة وأفكار تجري الحروف بأشواق وأزهار هذه هي قد صارت للسعد في آمال تروي الجمال بألحان رصاة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها جاءت على درار زوجا نقع بتتويج وإبهار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار على زبين سعادة وأفكار تجري الحروف بأشواق وأزهار هذه هي قد صارت للسعد في آمال تروي الجمال بألحان رصاة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها جاءت على درار زوجا نقع بتتويج وإبهار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار على زبين سعادة وأفكار تجري الحروف بأشواق وأزهار هذه هي قد صارت للسعد في آمال تروي الجمال بألحان رصاة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها جاءت على درار زوجا نقع بتتويج وإبهار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار على زبين سعادة وأفكار تجري الحروف بأشواق وأزهار هذه هي قد صارت للسعد في آمال تروي الجمال بألحان رصاة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها جاءت على درار زوجا نقع بتتويج وإبهار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن
بالحسن يبرق في حسن وإصرار على زبين سعادة وأفكار تجري الحروف بأشواق وأزهار هذه هي قد صارت للسعد في آمال تروي الجمال بألحان رصاة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها جاءت على درار زوج النقاء بتتويج وإبهار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار على زبين سعادة وأفكار تجري الحروف بأشواق وأزهار هذه هي قد صارت للسعد في آمال تروي الجمال بألحان رصاة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها جاءت على درار زوج النقاء بتتويج وإبهار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار كل القلوب تناهت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار على زبين سعادة وأفكار تجري الحروف بأشواق وأزهار هذه هي قد صارت للسعد في آمال تروي الجمال بألحان رصاة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار مبارك زوجها جاءت على درار زوج النقاء